وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس رضي ربسان إذا جعلته قال نجاة ما هبت الريح قط كاتجاني ببن جب كواهن بب النجاة إلا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه إرقى ربي جلبسا جلبي فتاتي ربين كرت ملجا وقال نجاجا اللهم اجعلها رحمة يا ربي ببتنا تغتت جني تلكتي رحمتكتين دم تقل جاجا ولا تجعلها عذابا وتبل أن دم يا ربي نتن قد جاجا رواه الشافعي والطبراني حديثك ناشافي تودسج أمي كستي طبراني لأودسج وعنه رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم نوسا ودفن يغترك عبد الله نباس دفن إرقى ربي جيلك رمني سراجراتو صلى في زلزلة 6 ركعات نبتو قودتين سسوتي تيركو أجاك جهان سلاتج لقادراتي سديركا بودت ليركو وسدي قد يكتس تيركو وجهان سلاتج كوغواتون لكنو يتتج و4 سجدات يوني أفرم جيكم ركالمات وقال نجا هكذا صلاة الآيات هكذا كانت تيغتين نتاتي جاني صلاة ملكتا تكتم ربي إذا كانت صلاة جيغتين تسعوني ملكتا تكتم ربي إذا رواه البيهقي حديث كان بيهقي ودتا وذكر الشافعي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثله حديث كان شافعي لن جبت جرج علي الراجع فكات مديثا قد كان جاء دون آخره قد سنجي هكذا صلاة الآيات يجوق فانقمن ملك شافي سنجا باب صلاة الاستسقاء روبا كرأتو كيسا كاما جيوبو قد رومني نمباتا مي قد روبا كرأتو نجر جيكاني في صلاة قد صلاة ركع لما صلاتني روبا صلاة نجر جا وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس ربي سالي جالته قال نجا خرج النبي صلى الله عليه وسلم متودعا جاني رومني روبو دبيتي بتي بندي بيتي متي مدينة جبيسناني قتين جا برودي رئيدات سهابا نوجا كدس يفرغ دفقبت رئيدات بهجا متبذلا وجود لغادا وفتجا متخشعا صداقتي صداتاني بهجا مترسلا متدما جيكا قتين جبجا متضرعا كدفقبجا فصلى ركعتين قال ما صلاة جا كما يصلي في العيد أكتئكم إيدا تيرك على مغت صلاة جا إيدا كيستي تكبيرت الله كبر جانيتي غت صلاة غت تيرو باكت صلاة كيسوا الله كبر إنجان ركع لمته كيستي أكتم لي تكبيرت كيست قران جتشوداني تجا لم يخطب خطبتكم هذه خطبة قرصتي ساني تيسين أما نما قرصتان تنبوتني رسول ربين كران جي قرص أما سنما قرصتان تنجي قرص خطبة برا كرا جتشوته رواه الخمسة حديثك ناجر شننت ودستجا وسعه الترمذي وأبو عوانة ترمذي سيجاني أبو عوانة الذي سكنان سيجان وابن حبان ابن حبان الذي سيجاني وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة رضي الله ربي سيدا جالته قالت نجتا شك الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والميرقى ربي تهمة جا فحوت المطر رومن نورا ربتي روبنو كدت جاني نجا فأمر بمنبر مننا باسا جدي ذرائدات جا فوضع له في المصلى ذرائدات نكايا جاني جا ووعد الناس والمسجد أمة بروكت هابانو جا ذرائدات وتهابانو جا يخرجون فيه وتات جاني بروغت ذرائدات هابانو غت صلاة غت صلاة نيرو بكدنو جاتي والمسجد أمة فخرج حين بدا حاجب الشمس أتي رسول جنما بيت يوم بدن أدودا كتت الباو سجرو غسد رئيدات بهجا فقعد على المنبر فرجا فكبر وحمد الله التي الله أكبر جاتي ربي فارسج سني غتي كتبا وسنتهني غتي رب ما فارسود ملي كتباني غتي ست صلاة بودانا ما غرسجا ثم قال إيغتي نجا إنكم شكوتم
جدب دياركم إنكم شقوتم إتنهم التنجاني كنا بيتسني تامسا بيتسني تهم التني وقد أمركم الله أن تدعوه فإنك دعيتنين جاجا ووعدكم أن يستجيب لكم ونقاقت سنين كبلاغت بلما سنين سنجا ثم قال ادعوني أستجب لكم جانك دعيتنين كبلجاتي أكثي ربنا كدنو جائقتين جائرقا ربي الحمد لله رب العالمين يا ربي فارون كربي عالمات جاء ربي فارسوت زنجا الرحمن الرحيم ربي رحمن إبراهيم تهجا فارون كيسات جاء مالك يوم الدين أمري بجاك يا مهركا كبجا لا إله إلا الله يفعل ما يريد أكان قبر موغت ربي ملنجرو ربي وانفد دلقجا اللهم أنت الله لا إله إلا أنت يا ربي قد تنجاني رب سمجاني ربي سبت ربي براس ملهن جرجا أنت الغني ونحن الفقراء أتدو إسانو تستا جمود أجا أنزل علينا الغيث روبا نوفرو بجا واجعل ما أنزلت علينا قوة روبا نورب سني كهم نكبو ومقر سودا في قدتهم نكبو نوف قدجا وبلاغا إلى حين هونغا كاكا هونغا كهجي هنغا متأنو قدتي أشيتنو جا ثم رفع يديه أكسا والفوليك كدتجا فلم يزل حتى روى بيادي بطيه أكسا كتالي والفوليك هنغا أدني بابا إسا ملأتو جا كمسا في بانكبوتي ثم حول إلى الناس ظهره ويتان أرمتي قدتي كرقل جا كما كبلا جا جا دران فولا أرمتي جا كدتو جراتي وقلب رداءه sola isa le garagalte je yatte sola juhan jette jihad mirga jirtu bisala kadite dite je rabbi nur bahaji jiru gatte ti chamsa tanaje chudab je وهو رافع يديه akasa kasmatti kawal fudalate ثم أقبل على الناس egati gormatti garagale je ونزل فصلى ركعتين baraka boati akati tiraka la masalate je فأنشأ الله تعالى سحابة rabbi ni dume sar gamti se je golli kadate akati salatan je فرعدت وبركت radatini mandi teli hangata je ثم أمطرت akati robe je رواه أبو داود Abi Dawud yodete je akaditi hadisa kanaja وقال غريب ini kate garibi je karase je sanada tokkono de panaja وإسناده جيد sanani sa jawada je وقصته التحويل في الصحيحين orju garagachun kuni akaditi Bukhari Muslim ke salle jitti je riwaya nadisa من حديث عبد الله بن زيد وفيه Abdullah bin Zaid da odesani je wa fihi gatte riwaya sa te san te Bukhari Muslim sa ke satini jira فتوجهوا إلى القبلة illati garagale gatte rabbin kadate jechu jira je يدعو rabbika kadatu halatahen ثم صلى ركعتين egati raka lamaan gatte salate je جهر فيهما بالقراءة Karati da ol fuudhe qara'e je akkuma jumbaati fi iida lamaaniitti je وللدار قطني من مرسل أبي جعفر Gaara الباقر qutiniinni jira je ni ebteeti hadiisa mursal godheeti abi jaafar baaqiriin odeessa keessatti je وحول رداءه Wasoolaa isaa garagalche je ليتحول القحط akka gatteeti caamsaan kun irraa jinnurraa jijjiiramuu fi gattee tanaaf akkas godhe je وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة Anas irraa odeeffame namni tokko gattee masjida seene je guyyaa jummaadha je والنبي صلى الله عليه وسلم قائم يخطب Rasuulaa dhaabbateeti gatteeti orma gorsu jiru je jummaa salaatuuf je فقال يا رسول الله Olseenee dhaabbatee yaa ergaa rabbii je هلكت الأموال horiin dhumattee dhuman je gattee bonni gattee horii fixe je وانقطعت السبل aduudhaaf karaa deemuu dadhabne je فادعوا الله عز وجل يغيثنا rabbiin nuu kadhu jabaatee ol tahe akka nuuf roobu je فرفع يديه utbaa isaa dhaabeetuma harka isaa lamaan ol fuudhe ثم قال اللهم أغثنا eegatiin اللهم je yaa rabbi أغثنا nuu roobi yaa rabbi nuu roobi gisee sadii akka ol fuudhe je فذكر الحديث Hadiisanii dubbate je akkasitti guyyaa sanii gattee gara rasuulli minbara koree kadhate irraa roobeeti hanga guyyaa gatteetin je guyyaa jahaatti roobe je وفيه ذكر الحديث وفيه الدعاء بإمساكهم بإمساكها ammaati rooba sani namichummaan sun deebi ammaati jum'aa kaanii gattee roote roobaaf manni nurra jijjige karaa deemuu roobaaf dadhabne nurraa kadhadhu jeeni jee namichummaan sun je
أكدتي قبلتما اللهم حوالينا ولا علينا يا ربي مقاتين لما روبي أنك مدينة كان أنت روبي biyya gaaraa roobii biyya waa horii tiifatanii gatteeti hundee mukaa jala roobii akkasitti jeeti kadhate jee akka horiin dheetu jeeti akkasitti rattee nurraa dhaabi janiillee kadhatuun ni dandahama jee muttafaqun alayhi bukaari muslim odeessa jee وعنه رضي الله عنه أن عمر رضي الله عنه كان مرين تهجى ربي سرها جالته إذا قحطوا وقوغت رومني غتيتي مرة دابت جee استسقى بالعباس بن عبد المطلب akkasitti abbaatiin adeera rasuulaatiin gatteeti roobanuu kadhadhu akkasirra keenye je'anii jee gaafa duraa rasuulatee kadhachiifnaa irratti adeera rasuulaa waan taateef roobadhaan tanaanuu kadhadhu je'anii jee اللهم إنا كنا نستسقي إليك بنبينا yaa rabbi jee umartu jee yaa rabbi gaafa ergaa rabbii jiru gatteeti ergaa keetiin roobanuu kadhadhu jenna jee وإنا نتوسل إليك فتسقينا نوباب تجري ويا برات جو رسولين كدت أنت ناقت تيسير كدتشيف نجا بعم نبينا أدير إرقا كينيا تيقت كدتشيفنا فاسقنا وسيدو عيسى قبلي في يا ربي نوباسي جاءت يكتب أباسي نو كدت جاني جا أكتي نم تقوني يتروبك ربي نو كدت جتشون نجرجا فيسقونا كتب أبو أباسي كدت ربي روبسان رواه البخاري وعنه رضي الله عنه قال أصابنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مطر قال فحسر ثوبه حتى أصابه من المطر وقال إنه حديث عهد بربه أكدتي رومن كوني أما ربي درابو بركة قبجة تنافو في التروب تجي أكدتي بركة دجتشو تروباتي كوفي ربو سنجا رواه مسلم إذا كان مسلم تودت تجا وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم عائشة رضي فمي ربي سيرا جالت ويرقى ربي نقار أما النساء راجراتو كان إذا رأى المطر قال وقورو باكر أبقيني جاجا اللهم سيبا نافعا يا ربي روبا فايدان وفرو بجاجا أخرجاه بخاري مسلم تدس حديثك نجا وعن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ربي نقار أما النساء راجراتو دعا في الاستسقاء روبا كرتو كيستي قتل وتدعي ولتجا اللهم جللنا سحابا كثيفا يا ربي نها قوك جاني دوم السفتت جاني يبود أنجا قصيفا من ديسو قبجا دلوقا نيكتي روبا قتل سربا قدت جا دحوكا أنقاتو قبجا تمطرنا منه روبا سني دوم سني راكنو روب دجا رزازا رزازا نيكتي تنجاني كتت جد جريس نورو بي كتت اللي نورو بجا كتكتا كتت نورو بجا سهلا يا ذا الجلال سهلا نيكا قتل تنجاني كقلانا بشان قبجا نيكتي يا ذا الجلال يا تبقلنا يا ربي قد أرجاك أنت تجا رواه أبو عوانة في صحيحه حديث كان أبو عوانة كتاب ساكي ستجا وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبي هريرة رضي فمي ربي سرى جالت ويرقى ربي نجي نقار أما النساء راجراتو خرج سليمان عليه السلام نبي الله سليمان نقار أما النساء راجراتو نبه جيغر سنجي روبا خرطو رابي يكتمتي روبا صلاة أغرتي صلاة روبا أغرتي روبا خرطو رابي جي رسول وحيد أغبين ليس تجا فرأى نملة مستلقية على ظهرها سليمان إني أرجع أغرتي متي أكدتي ميلا أغرتي ألفوتي غرات أندتي دويدان دتي تيتي ميلا بسيدا ألفوتي جت أرجع رافعة قوائمها ميلا سمتي ألفوتي إلى السماء تقول ميلا سمتي ألفوتي
فوتيتي ربي كرت أرججا اللهم إنا خلق من خلقك يا ربي نتي أوما كإراته ليس بنا غنى عن سقياك تدر ما نوفين جروبت تروبك إراجت يا ربي نوبات جت كرت جمتين فقال سليمان نجي ارجعوا دابي أجي بفراغ من كيسني دابي أجي أرمان دراني روبا كرتني سلاتني روبا كرتو دمني فقد سقيتم بدعوة غيركم كلامي إذا ستمتين كرت ربي نتين وباتج أكدي تيجت تيرت بهني أكدي تسلاتني رت روبا كرتو شريعة دريت الله جلتجا رواه أحمد وسعه الحاكم يت أحمد يت حاكم حديث كان سيجاني وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أنا تراود فن ربي تراجعت ويرجع ربي نجار من نساء راجعت استسقى أتتنجني كتت روبا كرتجا فأشار بظهر كفيه إلى السماء أكدت يركب بايسا كان سميت كان كيك يكون بون الرافود جان نورا بلا نورا فودي شامسا تيرتاما كان نورا ديبي تيوبو جاني أكدت تيغت كان كرتن جيوبو وانو كني دا كان تيغت تيرتول كبني كرتن جي حديث براتي أكدو جاني كرتي نار كوكنا أول ديبي سا كرت داجتيتي وقو كرتنا كسي يقول الرافودي إنكي وهمتون الرافودي لكنت في كرتنجا أخرجه مسلم إذا كان مسلم تودسجا باب اللباس ونفتن كيسا كاما جهوشو إذا ونفتني دي ونفتون إنجل يدبتو كيسا كاما جا أنا أبي عامر الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربيني جاجا نقار أما النساء راجراتو لا يكونن من أمتي أقوام أمتك جرى أرقمت أرقموا تانجي زمن بودا جان يستحلون الحر والحرير يستحلون الحر والزنا حق حلال حلال قدت زنا دلق جي والحرير إيتي أما سي حرير وفتو زمت زمن بودا كيست أرقم جان رواه أبو داود وأصله في البخاري أبي داود يدس أصلي ندي زكنا بخاري كسل جرجان عن حذيفة قال رضي الله عنه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربيني دورق جان قال من سراجراتو أن نشرب في إناء الذهب والفضة ويلكا ميتا في زكايات ويلكا زكايا في ميتا تلقون دورجا وأن نأكل فيها تتنيا تشوجا إيراب دلالين تنياتو في قتة تنجاني تلقون دورجا مجالو بسين قتة في زكايا كمرماتي كبورا كان يوغدت مالي جاري رايو وفت مالي تنياتو في تلقون ثاني في الليل دورجو مجا وعن لبس الحريرة ما تيتي حريرة وفتوني دورجا جيري والديباجة هريري مطلق هريراتي ديباجة جتوني هريرا فد فميل الله فنجاني وأن نجلس عليه أفتني تيترتاوني دورجة رواه البخاري حديث كان بخاري وجزا وعن عمر رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم مريضا وزيفا إرقى ربيني دورجة نقار أما النساء تاجراتو عن لبس الحريرة حريرا وفتو إذا دورجة إلا موضع أسبوعيه ni kan kakate likki gatte kubala mata kayo kati kula godatte male jefin tahoccuda tija أو 43 aga sadirra hanga afuri tiakati kula yo tiotin tahoccu godatte male gatte occu harira rabdham tejira haramije متفق عليه واللفظ لمسلم بخاري مسلم تودت لبدين تنت مسلم جا وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أنس رضي فمهرك ربي نقار أما النساء تاجراتو رخص لعبد الرحمن بن عوف والزبير أنا عبد الرحمن بن عوف في زبير بن عوام رسول رات سيرك ربي جاء في قميص الحرير حريرا أفتو كيستي جيغا فلولا قتة تبوكي يكسيتي قتة تنجاني إنجراني تدماتي وصوفا قنو كتاينجي sani akkasitti qariisa hariira uffadha hariirri qaama laaffisaatii akkasitti jittoon irraa dhabamti jee fi safarin min hikkatin kaanat bihimaa akkasitti bakka duulaatti jee duulli suni safarri suni gaafa lola tabuuki jee cittoo isaanitti taateefi jee riwaayaa biraatti gattee injireedhaafi jaa injiree san tuusuu fooqanuuti gattee cittoo itti tahe jee
ittoon suni goggogina qaamaa irraa dhuftiiti hariirri qaama laaffisaati dawaadha jechuu ta'e jee arraan tanaa dawaan cittoodhaan jiraati irraan tanaa haraami jee muttafaqun alayhi bukaarii muslim tooteessa jee وعن علي رضي الله عنه قال علي رضي فمن ربي سرى جالته قال نجاه كساني النبي صلى الله عليه وسلم حلة سيرا إرقى ربي نافكن أنا أفكن جيه وجو هليلا لما جيه ستتين توصولا لما نافكن جيه فخرجت فيها قلبتي قلت إني وساتي بتي دبتي لها قلتو أكفوتا قلتو كني في مليها أفتو بنكني نافجة إني نافكن سيهت ما تأمت فتتاني أفتت دربا صولا دربتي استقبه جيه وبوسني رسولي لوليني جيه ثم نانكني جنان ani haa tuffattuu fi sii kenne akka dubartii daafootaa kennituu fi gatteetitti kenne jeeni فرأيت الغضب في وجهه dallansuudhaan fuula isaatti arge jee ergasitti maadhatummaan naan kennine jennaanii yotti haa tuffattuu siin kennine jeeni فشققتها بين نسائي akkasitti dubartiidha beera kijjaatiin addaan mattee baqayse je akkasitti faatumaa faa haadha isaa faa gattee faatumaa intala hamzaa faa isaan kanaaf akka fooxaa godhataniif jee dhiiraa faraani jechuu ta'e hariirri متفق عليه بخاري مسلم تودس حديث كان جاء وهو لفظ مسلم لفظين كنت مسلم جاء وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبي موسى قال فمهك برب سفاجلت وإرقاد الدين جاجين قال أمني سفاجرت أحل الذهب والحرير لإناث أمتي ذكايا في حريدي ألا أمتك ياتي في ألال جاء وحرم على ذكورهما إلى أمتك ياتي في قد حرام جاء رواه أحمد والنسائي والترمذي أحمد في قد لسيدي ترمذي وديس جاء سيئة وعن أكدت يدي سدراتي تبتي زكايا وقاتي خايت يقويا كياما دائب الدس جاء كم جنانة سندئي فجأ رحمة دبتي لا فلا لجاء وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عمران بن حسين رضي فمي ربي سرى جالت وإرقى ربي نجاجة نقار أمن سرى جراته إن الله يحب إذا أنعم على عبده نعمة ربي نجالت جوقوك بجسا كنني سجا كنني دنيا اتكنة أن يرى أثر نعمته عليه سرى ملتطول جالت جيفانا ربي نسان كنني سسنين قياك جمتا guyyaa akka iiddaati guyyaa garii garii hojjuu tottolfatee uffatee bahu deddeemuu jaalata jee رواه البيهقي حديث كان بهقي وديس جee وعن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم علي رضي فمي ربي سرى جالت وإرقى ربي نجاجة نقار أمني سرى جراتو نهى عن لبس القسي حديث هجو هريرا في جبري والكسلام تيوفتوني دورك جee والمعصفر أما سيقتي تنتيرا دورك جee أما سيقتي هجو ورشيدان لم تلي داقتي دورك جee هجو أديدا دبتين فايا في بريد مناف وتأتي أديتنا بشتت وسيتم تأتي أكدتي هدتني دالت شومتي دبتي دا في قتي بونا بكتي تلفتي جيرا حرامي جتشو تهجا رواه مسلم حديث كان مسلم توديسا وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال رأى علي النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عمرو رضي فمير قاد الدين ذات أرججا رأى علي النبي صلى الله قاد الدين ذات أرجا ثوبين معصفرين وجول ما ورسيدان لم تيغت أنا أفتى ديمنا ذات أرججا فقال أمك أمرتك بهذا أتتي توتي هجو زفراني قد هجو ورسيدان لم تيغت أتي أفتى سنجاجا رواه مسلم أكدتي هراني جتشو تجدي رابجا أكدتي رابراتني تكا جناني آرتي قبي جاني جا أتيمنا تندمت مقبة جه هجو غفكاني أكم قوة جنان بنين قبة نingube je mali batetin kenni nije akati amma murani dira barani jchu de je ochu wati dab barani nalam te je dira je dubatti dab maleje wa asma bint abi bakr radiyallahu anha asma bint abi bakr radiyallahu anha rabbi zinda jalatu annaha akhrajat jubbat rasulillah sallallahu alayhi wasallam jubba ko baktara rabbi to ko kasufa to ko gabbab te je gatte tinje ega ishan du te je makfufat aljaybi
تيغتي مرمي ساكوني كبرت فمجا والكمين أسفل لما نجا والفرجين فقطان كما دوبا كوني كبرت فمجا بالديباج حليلا كبرت فمجا رواه أبو داود وأصله في مسلم أبي داود حديث كان أصلي حديث كان مسلم كيس اللي جرج أكسي وهي ببرت فتوني في سيرك أكسي مرما كانت كان أغتت يومان كبوجت جهريران وزادني كانت عند عائشة حتى قبضت فقبرتا رسولا سنك سوفا سني من عائشة تيغت حفجت جهنك عائشة دوتو عائشة في أسمان بليني جهكدت عائشة أسماء درجة فقبضتها فقدتين عائشة من عائشة رابلت يت أسماء تجات وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبسها إرجع ربي كبرتا تنيكت كأوفة تهجي أبوك ثم نتلفتو قيا جمع دجا فنحن نغسلها للمرضى وتوسنا كذبت يكون من فجادة إذا كذبت دين تجد دين أتينا مدوكم ستوذك أبابني قامت اللي كذبت لن نجي بركات في جوتو رسول وانت تفجا استشفى بها وزاد البخاري في الأدب المفرد بخاري نيت أدب المفرد جاني في كتاب ساسي بخاري كان مليدا كتاب هدو قبل حديث قرت دنج أدب المفرد جاني في كتاب ساسا كيست بخاري نيت وكان يلبسها للوفد والجمعة إرجع ربي قبضتا تنقوفة تهدي أبو جمع كيسما تلوفي أبو ياجو تهدي أماتي كيا جمعتي أفتا جيكتي كيا جمعة تلفتو نجر أبو كيسما نمتك تجا كتاب الجنائز ما في حكمي قد نمتي تدبة جا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي سادا جالت ورقا ربي نجاجا نقار أمن نسادا جراتو أكثروا ذكر هذه اللذات أكثروا هدوم ميسا ذكر يادتو هذه اللذات إسيني آجروا مرشتنا دعتنا يادتو هدوم ميسا جنم ندو يادتو قدتي كرا ربي غتي جبات جيشو تهجا الموت دعيتي فدجا إسنجروا جتتي قدتي آجروا مرشو سندو أجا رواه الترمذي والنسائي الترمذي في نسائي وتسادي ذكنجا وسعه ابن حبان وعن انس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنى أن أحدكم الموت لضر نزل به وإن كان لا بد متمنيا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي يا ربي نجراتي يوغت جروني غاري نفتاتي كدنيا رتي هنجلن يوتاتي جاكتي تيراتي كدتوجا وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي نجراتي يوغت تنجمني هماتي تيغتي جيني جلتا كني ستي سودتي جلتا كان أزلتي دبرتاتي وانتو تي خيرنا قبدوني نأجيتي جاكتي تيراتي كدتو ملي متسني كدتي ناجا متفق عليه باري مسلم تودي حديث كنجا وعن بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بريدة رضي فمي ربي سبا جلت ورقا ربي نجاجي نقا رمان نسبا جراتو المؤمن يموت بعرق الجبين ارقا تيتي مؤمن نيقتي وتي نمني ربي تقوم تني دواجي أسوقتي تنجي أديسي ساقتي كهوكا نراياتو تاتي مالي مراني قتيتي سكراني تجبيتي في أكا درجاني سائدام تورا كادري إذا بوتو في جا أكدي سكراني دواتي كافر قفتي واهي قتيتي جباتو جا وفامو رسولتوني جباتي أكدي قتيتي مؤمنات درجة إداتي في كافر أما إساتي سچين كودا في ربين قتي ملكاني سچتا كتي روحي سابوتي جا رواه الثلاثة وسعه ابن حبان إذا كان أجر سدين توديس جابي داودي ترمذي نسائي وديس ابن حباني زي جاني جا وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال أبي سعيد وأبي هريرة رضي فمي ربي ساني راجالتو قال جري لما نجاني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جنك رمان نساب راجراتو لكنوا موتاكم لا إله إلا الله نمدو أتجرو لا إله إلا الله برتي جاءتي أكني يادتو بداجة نمدو أتجرو قد تنجا في الرب موتا جتوني وانتدام صلى لجا
لا إله إلا الله قد فانجي جتشاو سنتيني برد جاني يادتشي سنجا حديث برات جرى جنمني حاكي في بود جتشي ساتي لا إله إلا الله جيتي يبوتني رتب ورد جنتاتي تهجاتي رواه الثلاثة رواه مسلم والأربعة. إذا كان مسلم في جرى فرتو دجاجة. وعما قال ابن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. هذا ذا فمن رب سرد قالتو تيرقى ربي نجاجة نقار أمن سرد جراتو. اقرأوا على موتاكم ياسين. نمدو أتجر رتي قتت ياسين كرأجة. رواه أبو داود والنسائي. أبي داود النسائي ودجاجة. وساو ابن حبان. نبان سياديني تيقريت akkasitti hedduun sabanne jee nama du'atti jiru yaasinatti qara'uuni haa ta'u siyatiifni garii nama da'ifa jaatii garteenuma gahalleedha jee. waan ummi salamata radiyallahu anha qaalat. ummi salamaa daawdeeffame jaartii rasuulaatiin siinii gartee rabbi siirra haa jaalatuuni jee zeera isaa sayyidan keessaa isiidha booda fuudhe jee rabbi siirra jaalatuu qaalatini jette. دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة. أبي سلمة سيدنا جار سجيلاتي جاكدتي ورها بشار له هجرا بانيتي وتاتي جافر فاوجينا رسول كي برج أبساتي وجده بنجار سجيتي مدينة يجن الراد رسول ربي فوجج يجو جاسدي أبو سلمان سند رسول من التسانج أبي سلمان كني رسول هرم وجيوت لوغني جرني سهيبا قبل أبي رابي توغت إسال لوسي سجي أبل ساغت جامنجا. وقد شك بصره. إجيسا دروبا نمت روحهم بات إجيسا بنمت بات أبو رسول نتسين جت. فأغمضه ثم قال. جسا ولتقك بإيغتين جي رسول ربي. إن الروح إذا قبضا اتبعه البصر. فتروهم جوكو اسم باتو جي إجدو خدمت جيني أرغن جي وأنتم هنا إذن تنظرون جي ربي قرآنتي نمت جوكو دوسان وكو أكس إجي بنمت tusani ufarga jeruhi bas hoggusani je ka jannata fi warra jannata ta'u fi warra ibidda ta'u le ufargu hoggusani je namichi du ajjiru je. فدج ناس من أهله. نبوان je warra أبي سلمة بوبوني je. فقال لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير. أتوا بنا بارنا وانغاري ملجن الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون ملهم تو في تنكرتنا je. فإن الملائكة تؤمن على ما تقول. ملكان آمين جتي يوسين أبار أفبار تنيتين آمين جتي سنتي كبرمتي هم تو في تنكرتنا je. ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة. كتيني جا يا ربي أبي سلمة أرارني جاتي رسولك كرتي جا. وارفع درجته في المهديين. درجة والفودي ورقة فني ورد سترا كيستي درجة والفودي سانتي دايج كرتي جا. وافسح له في قبره. أبي سالبل إسي بيجا أكدتي كتي قبري إساتوني كتين ما كتي ورد مؤمنا ورد ربي لقوم سيكوني كما درجة إساتي جا. akkasitti hanga tuttum torbaatanii jiha afranii akkasitti ka irraa bal'attu jira je hanga laalcha idaa fagot hanga ijji gartu takka akka irraa bal'attu jira je akkasitti salaataa fi sabrii fi kuni dukkana qabrii san akkasi ibsitiifi je. ونور له فيه. qabrii isaa sanillee dukkana qabrii sanillee ibsiifi je dalagaa isaatii sanillee ibaadaa fa'anii akkasi ibsiifi je rabbiin kadhateefi je. واخلفه في عقبيه. ati beegattee jatin ati tiisiifi je warra isaa agarteetti kaafe kanallee ilmaan isaa kaafe kanallee atillee qatummaan tiisiifi je rabbiin kadhateefi je. رواه مسلم. حديث كان مسلم توديت جا. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة توديت فني ربي سين راجالة ورقا ربي نقارا من سراجراتو. حين توفي سجي ببرد حبرر. قد ارقا ربي يقودت إني دوجه وصولا دراني أفتت تلوت روحي إذا باتت إذا فوراني تيو صولا ببيت قويت وسنجة أنجدك أني كفن الاتجاه. متفق عليه. بخاري مسلم توديت حديث كنا. وعنها أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه. عائشة توديت فمي أبو بكر الصديق ربي سراجالته. قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته. ارجع ربي دونك تجي فولا إساك سجت دونك تجي إيجا إني دوجه كتينا ارجع ربي لجا عثمان بن مسعود دوجه كتير
gatee muhaajira irraa namni dura du'e isaatii rasuulli rabbii dhungate jee akkasii nama gatteetti jaalatanii nama warra isaa ta'uufi kan jaalatan ta'uu nam tokko dhungatuun ni gaha jechuu tahe. رواه البخاري. حديث كان بخاري وديت. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نفس المؤمن معلقة بدينه. لبوم مؤمن أغتت جاني بكت دمت رأت جي رب مؤمنا تات إليين جيسا جهنگ أولاني بودا جدابساني غافتنو جي yoo takaafiraa taate sittiin janiitii torban dachii gadii bakka masgamni isaanii geessee galutti achi geessan jee tamuumina bata illiyyiina sanirraa jidduu tanatti dhaabbatti jee dhortee yoo haqa namaaf agartee fuudhee jiraate jee hangala waan sanii gattee irraa baasanuu jee hattaa yuqdaa canhu haga irraa baasanuu jee liqii garteeti warri quba qabuu sun tahinii garteetiin jee waan inni duraan dhoysaan namaa taa fuudhe faa garteetiin jee hanga waan sanirraa baasanuutii gartee dhaaban jee akkasiitii hanqi namaa jabduudha jechuu tahe jee. rawaahu tirmizii wahassanahu. tirmiziin odeesse hadiisni kun jabaadha jee akkasiitii rasuullu subuta soddomii yahudaarraa qaaxarotti biteeti jeeni dira lolaa tokko isaan bira kaa'e jee hangam beesee isinii kafaluu jee utuu beesee saniin kafalin jee. eegati Abu Bakriin beesee kafalee baase jeeta deeyni akkasiitiin yootee homaan qabu jeeta warri quba qabu jee. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دل ابن عباس ذات فني ربي سان إذا جالته إركا ربيني جاء نقار أمن سر جراته في الذي سقط عن راحلته فمات. حجة الوداع جاء فجي أمن ناسنا كمسا رسول أجي لك جاء نجي تقوغت جاء قال الرافو فاتي دوجه akkasitti mormaa cabee du'e jee nama saniin ni jee ergaa rabbii jee. اغسلوه بماء وسدر. bishaanii fi qurquraan siqaa jee baadha qurquraa tumaniiti akkasitti eega bishaaniin jiisaniitti riganii garteeti eegatii bishaan boodaan fidanii jee baalli qurquraa kun turii baasa jee. وكفنوه في ثوبين. oltooluma isaa lamaan tanaan garteetii kafanaa jee akkasii garteeti matteeti amadi kuufi honseetee wachuudhaan sassaruu waajiba jee. akkasiitii gartee waajibni hoccuma takkaatiitii gartee lamaa fi sadii godhuun sunnaadha jee akkasitti honsoolum isaa lamaanii tanaan kafanaa jeen. متفق عليه. بخاري مسلم توديت جee. وعن عائشة رضي الله عنها قالت لما أرادوا غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم. عائشة قاوتي فني ربي سيدها جالت وقول ارقى ربي دويتي تدقود أفيادني جee. قالوا نيجي أنجي والله ما ندري نجرد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نجرد موتانا أملا. وقد نيجي أنجي dhiiroo akkuma nama du'e kaanii qullaa hojjuurraa fuunee dhiincutti qullaa dhiinxamoo garteetiin je isatu garteetii mudawwara tokko ofirraa qaba je mudawwara kana irraa baafneetii qullaa dhiinxamoo akka nama kaan dhiincutti mudawwara kana gubbaadhaan dhiinxamoo akka mijaaniitii yaadan je. hadiisa guuti je akkasitti usaa isaanii san yaadanii wanni mana san jiru dubbii rabbiin mugaatiitti fidee muganiitti manaamaan argan je. rasuula mudawwara sanirraan baasina akkasumatti isa gubbaadhaan dhiqaa jeani akkasitti aliyyiin ni dhiqa jee abbaatiin bishaan buusaafi jee akkasitti dhiqanii eega kafuno akkasitti dhiqan booda mudawwara irraa baasanii honsoolaa sadiin kafanan jee. رواه أحمد وأبو داود. أحمد يدس أبي داود إلا يدس حديث كان جاء. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت أمدية قالت فني ربي سيرها جالت قالت نجت. دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته. إرجع ربي نتسين جت جنه انت لإسا زينب عليك جل جاء ستتي كذي زينب انت لرسولا. فقال اغسلنها ثلاثا. كذي تيجت تيجت سدفادي كاجة واجبني تكما جيو سنتي سدين تكتي سنتورين بوبا تيجت لما قوتني سن وتري بربادا في سدفادي كاجة. أو خمسا. أما في سنتورين بوبا تيجو أفر قوتني وتري بربادا شنير تيجدا جشن قداجة. أو أكثر من ذلك. جee sunnummaadhaan jee waajibni takkuma jee. إن رأيتن ذلك. Waan goona jechuu yaadda
تنجا بماء وسدر بشان انتكا بانا قرقرات انتكا جاء قرقرة تيبان قرقرات لباس جاء وجعلنا في الآخرة كافورا وقولي تني رابا تنبو داني قد كافور اتقودا جاء كافور شتو دوانا كانوا أمنا بجاني أرقايا جاء شتو اتقودا جاء قام سيرات اتقودا جاء كفن أسون تنجا أو شيئا من كافور راوي شك جاء شيء كافور وان كافور ذاته شتو اتقودا جاء فلما فرغنا آذناه إذا تجو إذا تني رابا تنديسي ساجئني جاء أكدت يقودا تدين راباني إذا بيسم نكونو إن راباني جاء فألقى إلينا حكوه مرتو إساتي نتي درد جنة تصدر جت جهكمي متيدان جنيتي وتوتي وجودا مرتو سني متيدتني تنافج أكدت يوصولا كنا مرتفتني سنتي أصدر بجا فقال أشعرنها إياه آمدت أنسى جي كفن جلاني إتي أنسى جي بركاتا في أكد أجاجا متفق عليه بخاري مسلم توتت جا في رواية ابدأنا بميامنها وقول إنتني درا متجها مرقا كان درا لقاجا ومواضع الوضوء منها وضوء اللي قد في جا وضوء اللي تلجا في جا وفي لفظ للبخاري لفظ بخاري تنجر جا فضفرنا شعرها ثلاثة مثل ليرا قرتين تنجن يقولي كاني تجي بفنسة إيرا قبضي akkasitti eega hiikanii dhiqan boodanii rasuulli akkas godhaa jee naannoo sadii dhoyinee fije ثلاثة قروء naannoo sadii akkasitti gartee cinaa tokko furdillee achi dhoyne sammuu tanallee akkasitti tokko dhoyne jee cinaa akkasitti sadii dhoyne akkasitti gama duubaa achi darbine jee eega dhartee dhiqanii irraa bahan boodan jee فألقيناها خلفها duubaa achi darbine jee وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة رضي الله ربي سيدا جالتو قالت نجت كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب eegaa doddiini kafaname jette jee honsoolaa sadiin kafaname بيد سحولية Eedini adii kan taate jee sagantaa suhuulitti dhaamtu jee suhuuliin kuni gandaa yaman irraa tahe jee من كرسف kibrii irraa kan taate jee ليس فيها قميص ولا عمامة mudawwaraa fi imaamanni keessa kan jirre jee متفق عليه Bukhari Muslim odeesse jee riwaayaa biraatti honsoolaa lamaa fi mudawwara tokko kafaname jee riwaayaa biraatti honsoolaa sadii fi mudawwaraa fi imaamataan kafaname jee akkami jennaan lachuu dunda'iifa jee tokkitti tana malee jee honsooluma sadii qofaan kafaname jee وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال جلال مريضا دفن ربي ساني ذا جالتو قال نجا لما توفي عبد الله بن أبي عبد الله بن أبي إني رئيس منافقات جاء إذا قلت متيرة منافقا إذا متى لجيبو إني دعجا جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلمي ساتي مكان سالي عبد الله مجانيني إلمي ساتني مؤمن جاء أكدتي إرقى ربي تلو فجاء فقال أعطيني قميصك أتتي مدورة كيناف كني جاء أكفنه فيه بركات عبد ما يجوا كفنا تباب سنتهني قد أبا إساتي أكني منافقته أرارما خرطو في باتوين أرارمو خربين جاني ورسني الراهجة فتاتين بركة ما هو مدورة رسولا كان يو ربين أرارمير جاتين كفناني في قد مدوشو جلان اتكاياتي تيناف كني جاء كدت جاء فأعطاه إياه أكدت يماتي رتبنا ثلاث جاني جاء مدورة اتكناتي يبو قبلين كنتين ديسي ساجاني جاء akkati muraan yammatitti mudawwara agartee yoo itti kaayanii hochuudhaan qabu baan kafananillee homaan qabu je yoo dhabanii ammaas mudawwara qofaan kafananillee homaan qabu jechuudhaaf asit fide je riwaayaa biraatti gartee eega duruu laajii kaayanii rasuulli baaseeti ofirraa garteeti mudawwaratti kaaye jaasitti gurba ilma isaatti kenne jaakeefal jam'u jennaan akkasitti mudawwara ittee lama itti kaaye tokko ka mucaa dhiigattee kenneetti itti mucatti kenne je kaanii ufii fi lama itti kaaye je maalii mudawwara tokko gartee rasuulli abdallaa ibnu ubayyi kanarraa fuudhee abbaatiif kennee jira jee gaafa abbaatiin booji'anii gaafa badirii hochuu gartee hochee bareedduuf irraan qabu jee mudawwara abdallaa kanarraa fuudhee waan kennee fi gartee amma fuudhee galata sanii galchuudhaa fi mudawwara lama itti kaaye je akkasiin
kafana jalaa yoo itti kaanii deemu dawwati qabisi homaan qabu jechuu ta'e jee. muttafaqun alayhi. bukaarii musliim toodeessa jee. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن عباس رضي فمن رب ساني راجالة القى ربي نجاجة نقار أما النساء راجراتو البسوا من ثيابكم البيضاء وجود أدي أفتا جee. فإنها من خير ثيابكم رجالا وجودات جee وجونا دين جee. وكفنوا فيها موتاكم نمد الليتي دان كفنا جee. رواه الخمسة إلا النسائي رجلا تودسي نسائي كسن جر ملجا وساء الترمذي من سينا جان جee. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جابر رضي فمن ربي سراجالة القى ربي نجاجة نقار أما النساء راجراتو إذا كفن أحدكم أخاه tokkoon keessan yogguu obboleessa keessanii namatti yogguu kafantan jee hochuu hogguutti martan jee. فليحسن كفنته kafan isaa tolchaa jee akka irraan buunetti qajeelaa itti gartee itti uwwisaa jee. رواه مسلم hadiisa kana musliim toodeessa jee. عنه رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ergaa rabbiin itee jee nagaan amma nisarraa jiraatu. يجمع بين الرجلين من قتلى أحد nam lama faa nam sadi faa laatii takka keessatti waliin qaba jee warra uhuditti du'e irra jee. في ثوب واحد Yeroon soolaa tokko isaanii irratti uwwisa jeessaa sadeen lamaan takka wal cinaa qabrii keessa ciibsee akkasitti gotte yeroon soolaa tokko gubbaanitti uwwisa jee. guyyaa sanii nam torbaatamtu du'a jee nam qabrii nam torbaatanii qotuun hin dandeenyu akkam taanaa jaanii fiigattee rasuula gaafatan jee. waan guyyaa lolatti oolanii gariin isaanii mammadoo qammadoo ta'anii dhiigaafannaan qabri magarteetiin takkuma gadi fageessaa babal'isaa qotaatii laajiillee bal'isaa nam sadii nam lama akkasitti akka bakka takka waawwaalamu godhaa jeeni jee. ثم يقول أيهم أكثر أخذ للقرآن jara lamaan kana takkaa sadeen kanarraa qabtu quraanarra beeka jee gaafata jee. فيقدمه في اللحد naadii keessaa achi aanta jee akka garteetiin jee gama qiblaattii gartee ka quraanarra beeku sanachi aanta jee. ولم يغسلوا ولم يصلي عليه ormi suni guyyaa saniitti qabneeti irratti dinsalaanna jee dhiiguma isaanii saniini akkasumatti awwaalan jee. riwaayaa biraatti garteetiin jee irratti salaateeti eegasii awwaale jaa hamzaafa keessaa huuti meeytaadha agartee bidhaati akkasitti kudhaniin kaayee akkasitti meeyta abbaatiin faa takbiitaa torbaatan irra godhe jaa keefal jam'u jennaan suni da'iifa jee. akkasitti ofirraa akkasumaan awwaalan jee. siqaansaa fi waatee dhiira salaatullee waajiba jee darajaa shahiideedhaa kana agarsiisuudhaaf rabbiin laaffisee biyya irra salaatuun haraamii jechaa sun tahinii gatteefi darajum isaanii garsiisuuf biyya gaafni suni uhudiin kunii sanaas lammeessaadhaati jee hijiraa irraa eega isaan du'anii fi amas saddeet qabrii keessa taa'anii qabrii irratti salaate jee rasuulli akira umrii isaa jee. رواه البخاري isa kana bukaarii odeesse jee. وعن علي رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول Ali irraa odeeffame rabbi sarraa jaalatu ergaa rabbiitiin dhagaye jee isaa jehu nagaa rammanni sarraa jiraatu. لا تغالوا في الكفن kana hoccuu qaqqaalii hin bitinaa jee garteetii gartee ofirraa hoccuma akka jetteetiin nama gartee jettee du'e kafana jee. فإنه يسلب سريعا daftee dhumti je waan daftee dhumtuuf jecha ofirraa garteetiin jeeni ofirraa qabrii keessatti raammomaatu gartee guunanichi du'e gartee. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال لله ابن عباس رضي الله رب ثاني رجالته قال نجاة ما هبت الريح قط كاتجاني ببن جب كواهن بب النجاة إلا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه إرقى ربي جلبسا جلدي فتاتي ربين كرت ملجا وقال نجاجا اللهم اجعلها رحمة يا ربي ببتنا تغتت جاني تلكتي رحمتكتين دمت بدجاجا ولا تجعلها عذابا فبل أنتمت يا ربي نتن بدجاجا رواه الشافعي والطبراني حديث كان شافي تودت جاء أمي كيس
كيستي تبران الرئوتيس جاء وعنه رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم نوسى فأوتيف ميغت تيرك عبد الله نباس راتيف ميرقى ربي جينك رمني سراكراتو صلى في زلزلة 6 ركعات نمتو قوتكين سسوتي تيركو أجوكي جهان سلاتي جاء لقا دراتي سديركا بودت تليركو وسدي قديك تيركو أجهان سلاتي جاء كوكوادون لكا نويتي جاء و4 سجدات يوني أفرما جاء كمارك علماتي وقال نجاء هكذا صلاة الآيات هكذا كانت تيغتين نتاتي جاني صلاة ملكتا تكتم ربي جاء كانت صلاة جاء لكن تسعوني ملكتا تكتم ربي إذراهي جاء رواه البيهقي حديث كان بيهقي ودسا وذكر الشافعي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثله حديث كان شافعي لن جبت جرى جاء علي جاء فكات مديثا قد كان جاء دون آخره قد سنجاني هكذا صلاة الآيات يجوق فانقمن مليك شافي سنجا باب صلاة الاستسقاء روبكرتو كيسك ما جيبو قد رومن نمباتا ميقد روبكرتو نجر جيكاني في صلاة قد سن صلاة ركع لما صلاتني روبا صلاة نجر جا وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سلام نباس الرد فمي ربي سالي رجالة قال نجا خرج النبي صلى الله عليه وسلم متوضعا وقت تنجاني رومني روبو دبيتي بتي بندي بيتي متي مدينة جبيتناني قت تنجا برودي رئيدات تهابا نوجا كدس يفر راقد فقبت رئيدات بهجا متبذلا وجود لقادا وفتجا متخشعا صداقت صداتاني بهجا مترسلا متدما جيكا قت هنجب جرجا متضرعا قبجا فصلى ركعتين فقال ما صلاة جا كما يصلي في العيد أكتبكم إيدا تيرك على مغت صلاة جا إيدا كيستي تكبيرتا الله كبر جاني تيغت صلاة أغت تيرو باقت صلاة كيسا والله كبر إنجان ركع لمته كيستي أكتم لي تكبيرتا كيسا قران جتشوداني تجا لم يخطب خطبتكم هذه خطبة قرصتي سني تيسين أما نما قرصتان تنا وقوتني رسول ربين كران جيغوس أما سنما قرصتان تنا جيغوس خطبة برا قرأ جتشوته رواه الخمسة حديث كان أجر شنان تودت جا وسعه الترمذي وأبو عوانة ترمذي سيجاني أبو أوانا الذي سكن سيجان وابن حبان ابن حبان الذي سيجاني وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة رضي فمي ربي سيدا جالت قالت نجتا شك الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والميرقى ربي تهمة جا فحوت المطر رومن نرى ربتي تيرو بنو خلق جاني نجا فأمر بمنبر مننا باسا جدي ذي إيدات جا فوضع له في المصلى ذي إيدات نكايا جاني جا ووعد الناس والمسجد أمته بروجت هابانو جا ذي إيدات وتهابانو جا يخرجون فيه وتات جاني بروجت إذ إيدات هابانو جت صلاة جت صلاة نيرو بكرنو جا والمسجد أمته فخرج حين بدا حاجب الشمس أتي رسول جنما بيت يبو بدن أدودا كتت الباو سجرو جت إيدات بهجا فقعد على المنبر فكبر وحمد الله التي الله أكبر جاتي ربي فارسج تنيغت كتبا وسنتهني قت رب ما فارسود ملي كتبا نيغت ست صلاة بودانا ما قرسج ثم قال إيغتي نجا إنكم شكوتم جدب دياركم إنكم شكوتم إذنه متني جاني كنا بيتسني تامسا بيتسني تهمتني وقد أمركم الله أن تدعوه فإنك دعيتني جاجا ووعدكم أن يستجيب لكم أنا قاعدت سنين كبلاغت بالمسني سنجا ثم قال ادعوني أستجب لكم جانك دعيتني كبلاجاتي أكثر ربنا كدنو جاء كثير جيرك ربي الحمد لله
لله رب العالمين يا ربي فارون كربي عالمات جاء ربي فارسوت زنجا الرحمن الرحيم ربي رحمن إبراهيم تهجا فارون كيسات جاء مالك يوم الدين أمري بياك يا ما هرتاك بجا لا إله إلا الله يفعل ما يريد أكان كبر موغت ربي ملنجرو ربي وانفد دلق جاء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت يا ربي قتت جاني رب سمجاني ربي سبت ربي براس ملهن جرجا أنت الغني ونحن الفقراء أتي درسا نتستا جمود جاء أنزل علينا الغيث روبا نفرو بجا واجعل ما أنزلت علينا قوة روبا نورب سني كهم نكبو ومقر سودا في قتتهم نكبو نفقد جاء وبلاغا إلى حين هونغا كاكا هونغا كهجي هنغا متأنو قتتي أشيتنو جاء ثم رفع يديه أكسا والفوليك كدت جاء فلم يزل حتى روى بيادي بطيه أكسا كتلي والفوليك هنغا أدني